السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو غادي نشوفوا كيفاش كنحددوا شكل مثلثي ديال عدد عقدي. دونك شوفوا معنا هذا التمرين هذا. دونك عندنا زد 1 هو هذا التعبير هذا. دونك الا بغيت نحسب له موديول غادي يكون صعوبة هنايا. دونك غادي نفرق اون بوز. دونك ا هو البسط و بي هو جذر 3 زائد اي. غادي نخدم الشكل المثلثي ديال ا بوحدو ومن بعد الشكل المثلثي ديال بي. نبداو ب ا. عندي لو موديول ديال ا شنو هو؟ لا راسين كاري ديال موان راسين 6 او كاري بلس راسين 2 او كاري. دونك شنو هي هادي؟ غادي تكون 6 زائد 2 هي 8 وجذر 8 هو 2 جذر 2. هاني ساليت مع لو موديول غادي نعمل به. دونك ا ايغال 2 racine 2 facteur. Donc moins racine 6 sur 2 racine 2 زائد عاوتاني غادي يكون قلنا جذر 2 على 2 جذر 2 اي. الا بسطنا لداخل دونك غادي يكون هنايا جذر 6 هو جذر 3 في جذر 2 ونختزل بجذر 2 غادي تبقى لي ناقص جذر 3 على 2 وهنايا نختزل بجذر 2 غتبقى لي 1 على 2 اي. دونك جذر 3 على 2 اش كيمثل؟ هو الكوسينوس ديال بي على 6. دونك ا كيساوي 2 جذر 2 عامل ناقص كوس بي على 6 دونك زائد اي سينوس بي على 6. دونك هاد الكتابه هادي ماشي شكل مثلثي ديال ا لحقاش كاينه واحد المعاناه. دونك الا رسمنا الدائره دونك هذا المحور ديال الكوسينوس وهذا المحور ديال السينوس. دونك هنا غادي نكتب زائد كوس وهنا ناقص كوس تيتا وهنا زائد سينوس تيتا وهنا ناقص سينوس تيتا. هنا كنكتبو تيتا هنا موان تيتا هنا بي بلس تيتا وهنا بي موان تيتا. دونك هذا الكلام كيفاش كنطبقوه؟ الى عندي الموان في الكوس والزائد هنا في السينوس دونك موان كوس وزائد اي سينوس غادي نخدم هنايا. عندي في المثال عندي زائد كوسينوس ناقص سينوس غادي نخدم موان تيتا. عندي موان كوس موان سينوس كنخدم بي بلس تيتا. دونك كترسم هاد الدائره هادي وكتستنتج شنو هو الترانسفورماسيون اللي غادي دير. دونك 2 راسين 2 غادي نحيد الموان قلنا بي سور 6 غادي نرجع بي موان بي سور 6 بي موان بي سور 6 زائد اي سينوس بي موان بي سور 6 غادي تساوي في التالي. دونك ا شنو هي 2 جذر 2 كوس 5 بي على 6 نحسبوا هذه 5 بي على 6 زائد اي سينوس 5 بي على 6. الا بغينا نكتبو بشكل مختصر 2 جذر 2 كنكتب لو موديول ولا ارغيمون. دونك راني ساليت مع ندوزو لبي. دونك بالنسبه لبي نفس الخدمه. دونك بي لو موديول ديال بي شحال هو؟ دونك بي هو جذر 3 زائد اي. دونك غادي يكون جذر 3 او كاري زائد 1 او كاري هي جذر 4 هي 2. من بعد كنعمل بجوج. دونك بي ايغال 2 فاكتور راسين 2 3 سور 2 زائد 1 على 2 اي. وهذه سهله. دونك جوج عندك هذه هي كوسينوس بي على 6 كوس بي على 6 زائد اي سينوس بي على 6. هاني ساليت بالنسبه لبي. دونك جوج بي على 6 في الارغيومون. كيجي دابا مرحله الاستنتاج. دونك شنو هو الشكل المثلثي ديال زد 1؟ دونك زد 1 قلنا هو ا على بي. وشنو هو ا؟ الشكل المثلثي ديال ا هو جوج جذر 2 5 بي على 6 و بي شنو هو جوج بي على 6. واش كتساوي هادي؟ كنديرو لو موديل على لو موديل 2 راسين 2 سور 2 و 5 بي على 6 لي زارغيمون كنديرو الفرق ناقص بي على 6 وغادي تساوي هنا غنختزلو جوج وهنايا 5 بي ناقص بي هي 4 بي على 6 هي جوج بي على 3. هاني ساليت بالنسبه للزد 1. ندوزو للعدد الثاني زد 2. دونك زد 2 اش عندي ناقص 1 ناقص اي لو تو على بويسونس 20.
دونك غادي نشد هذاك اللي في الوسط نسميوه السي. السي هو ناقص واحد ناقص اي ياك. دونك الشكل المثلثي ديال السي شنو هو؟ غادي نحسب له موديول ناقص واحد او كاري زائد ناقص واحد او كاري. دونك ردوا البال كنشدو لا بارتي ريال كنرفعو اس 2 ولا بارتي ايماجينير هو العدد اللي مضروب في اي دونك هو موان 1 او كاري وغادي تكون هي لا راسين ديال 2. مزيان من بعد اش كندير كنعمل دونك سي ايغال راسين دو فاكتور اش غادي يكون عندي ناقص واحد على جذر جوج ناقص واحد على جذر جوج اي. هذا كتعرفوا هو الكوسينوس ديال بي على 4 دونك جذر جوج ناقص كوس بي على 4 ناقص اي سينوس بي على 4. دونك غادي تكون هي جذر جوج دونك الا كانت ناقص ناقص دونك ناقص ناقص كتولي بي بلس تيتا دونك كوس بي بلس بي سور 4 زائد اي سينوس بي بلس بي سور 4. دونك هي جذر جوج كوس الى وحدنا المقامات 5 بي على 4 زائد اي سينوس 5 بي على 4. دونك هذا هو الشكل المثلثي ديال السي. غادي نستنتجو ديال زد 2. دونك بالنسبه لزد 2 دونك زد 2 شنو هو؟ كيساوي سي على بويسونس 20 ياك. كاين لا بويسونس 20 شنو هو السي؟ كنا لقينا هو عنده جذر جوج وعنده في الارغيمون 5 بي على 4 غادي نرفعها اس 20 دونك لو موديول غادي يتصرف على اس 20 والارغيمون غادي يتضرب في 20 دونك هادي جوج اس 10 المهم تحسبها بالآلة الحاسبة وهنا 20 في 5 هي 100 دونك 100 على 4 هي 25 بي والافصول المنحني الرئيسي ولا دوك القياس الرئيسي دونك غادي يكون هو بي لحقاش هذه هي 24 بي زائد بي. دونك هذا هو الشكل المثلثي ديال زد 2. ندوزو للعدد الاخير دونك زد 3 دونك فيه واحد زائد كوس تيتا زائد اي سينوس تيتا. دونك انا ما غاديش نجي نحسب له موديل دونك انا غادي نطبق واحد القواعد كتذكير بالنسبه للحساب المثلثي. شنو هما هاد القواعد؟ كنعرفوا بان كوسينوس ديال تيتا شنو هو كوس دونك او كاري تيتا سور 2 موان سينوس او كاري كيساوي جوج كوس او كاري موان 1 كذلك. وعندي كذلك سينوس تيتا هي جوج سينوس تيتا سور 2 فوا كوسينوس تيتا سور 2. غادي نجي هادو نعوضوهم هنايا. دونك زد 3 واش غادي يولي؟ قلنا هو واحد زائد الكوس زائد يعني جوج كوس او كاري تيتا سور 2 موان 1 زائد اي سينوس دونك زائد جوج اي سينوس تيتا سور 2 نعوضو حتى السينوس فوا كوس تيتا سور 2. كاينه واحد تمشي مع هادي كاينه جوج كوس كتلاحظ بان كاينه جوج كوس وكاينه جوج اي سينوس تيتا كوس تيتا دونك ممكن نعمل بجوج كوس تيتا سور 2 غتبقى لي هنا كوس عامل كوس تيتا سور 2 وهنا غتبقى لي هنايا اي سينوس تيتا سور 2. دونك هذا هو الشكل المثلثي هذا هو الشكل المثلثي ديال زد 3. علاش؟ لان هذا راه بوزيتيف لحقاش تيتا بارتي على الانترفال موان بي بي دونك هذا غادي يكون بوزيتيف وهذا راه كوسينوس تيتا سور 2 زائد اي سينوس دونك الشكل المثلثي هو جوج كوس تيتا سور 2 بي تيتا سور 2.